السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير نتوما تشاهدوا في هذا الفيديو تاعنا تاع اليوم. هنايا قبل ما نبدا حبيت نشكر المتتبعين تاعنا اللي خلونا تعليقات شابه، نشكرهم شكرا الجزيل، ونتمنى تزيدوا تدعمونا. كما هنايا جينا نطيبو لقينا الغاز كمل لنا، اي خويا قال لي حلها نديرو النار، قلت له والله لا نيشان هذيك هي روحنا جبنا هذه القصعه تاع الحديد درنا فيها الحطب تاعنا كما كنتو تشوفوا مع الام تاعي، شعلناها. هذه تفكرنا بليامات تاع بكري، حنا هذه النار ديما نديروها باش نسكنوا شوية بعاد على المدينة. شيات كما قلت لكم حنا معني نسكنوا شوية بعاد على المدينة، كي يكملنا الغاز نديروا هذه النار نطيبوا عليها المطلوع، نحموا عليها الماء، طيبوا عليها كاع الماكلة تاعنا، تجي الماكلة بنينه. الله الله، نتمنى تجربوها كراكم قراب لينا ان شاء الله ندوقوكم. كما كنتو هنايا شعلها خويا دار النار. هنا واحد البذرة عندنا الشيرات برد بزاف، كيما رانا نديرو فيها برا، تشوفوا الريح كي راها تدي في النار. نتمنى تطلبونا ربي يفرج علينا، يفرج على اي مغبون في ذي الدنيا. هي المهم الصحة، هذا ما نطلبو. الحمد لله على كل حال. حنا نخلوها حتى تولي جمر، عاد ندخلوها للدار باش نقدو نتسخنوا عليها. هنا اليوم غادي تدخل عندنا، غادي تشارك فيديو معايا الام تاعي، تشارككم وصفه تاع الحريره في هذا البرد. نتمنى تخلوا لها تعليق شباب وتدعمونا بالاشتراك. هي شوية حشامه بس باش خلينا دير معايا فيديو، وتدعوا لها ان شاء الله ربي يخلي لها صحتها ويفرحها في هذه الدنيا، وربي يخلي لكم اماتكم ان شاء الله. المهم ها هي هنايا دروك. مرحبا بكم في قناتنا هذه المتواضعة، نقدم لكم هذه الحريره. جبت كيكوطه ودرت شوية بصله، شوية لحم، شوية زروديه قطعتها ودرتها فوق النار. هيا كيما راكم تشوفوا قطعت الزروديه، راني نقطع فيها دروك، راني نقطع فيها ودرتها فوق النار، ونديروا شوية زيت، شوية زيت هيا شوية زيت ودرت هيا راه قدامكم. ومن بعد نحركها نقلي دايما، درت شوية طوماطيس تاع القوطي ونحرك مليح. ومن بعد نزيد عليها شوية طوماطيس نكون طاحنتها من قبل ولا مرابيتها كيف كيف باش تجي حريرتنا تجي بنينه وكش. انا ضفت الكركم ودرت السكنجبير ودرت الحلبة ونقعد والحرور ايوا، ونخلط، نقعد نخلط فيها هكا مليح مليح. خاطش انا الحريرتي دائما نقليها، ما نديرش بارد في بارد باش تجي حريره بنينه. وسيوها وتشوفوا هذه الطريقة. درت تاني الكروية تاني تبننها، تطلق واحد البنه شابه هايا. ودرت الملح، ما نسوش الملح. وهنايا الكرافس والقزبر الحشيش كما يقولوا الناس الجزائر، الجزائريين الشرق. هايا ونمرق بالماء حامي، بالماء حامي المرق. انا ما نديرش البارد في البارد، انا هذه هي باش تجي حريتي بنينه. وندير النجمة، ما نسيت تكون نجمه وشوية قرفه تاني معاها. وهنايا في اناء ولا زلافه كي نقولوا حنايا، نديروا شوية ماء وقطعه ليم، شوية ليم وتشيشه نكون مقليتها قاليتها كيما هكا باش تجي بنينه. ونضيف الفارينه ونخلطها ونخليها على جهة، على جهة باش هذيك الليم تطلق ديك النكهة في الحريره تاعنا تجي بنينه وتجي بنه، تجي بنتها شابه. انا دائما هذه هي الطريقة تاعي اللي نعتمد بها كيما هكا. ونخلط، نخلطها ونخليها بجيه هكا، نخلطها مليح مليح باش هذوك الكريات يذوبوا في الاخر. ومن بعد كي طيب حريرتنا، من بعد ما طحناها وكش الخضرة تاعنا، نقلع واحد شوية تاع المرقه، نقلعها في زلافه هكا في غرفيه. ونخلط، ندير شوية راس الحانوت، شوية jambon، نخلطها ومع ذيك التشيشه تاني نساويها، نضيفها، نخلطها كيما هكا تكون راسية من تحت، ونضيفها لهذيك الحريره اللي طحناها، ونزيد تاني شوية ماء خاطر الحريره تكون خاثره بزاف، وذيك الخضرة نزيد شوية ماء باش تتزاود لنا في المرقه تاعها، ونضيف هذاك الغرفيه اللي زدنا فيها لاغي. وهنا كما راكم تشوفوا هاي قدمناها مع سلطة وفول، الفول مقلي. مرة جاية ان شاء الله نوريكم الطريقة. ايوا وش هي طيبة. هنا بعد ما شاركت الام تاعي ربي يحفظها وسط الحريره، جيت نغسل المواعين باش نتهنى منهم ما يتراكموليش. كانوا عندي شوية بزاف، يعني كنا مجمعين وتقهوينا، راكم عارفين القعدة تاع المشتكي دايرة. هنا غسلتهم درتهم يقطروا. نتمنى تدعمونا، ديرونا اشتراك في القناة ولايك، كش تعليق شباب باش يوصلكم جديد. هنا عاود ولينا رانا وخويا روحنا نشوفوها لا ولات جمر ولا لا باش ندخلوها للدار نتفو عليها. واحد الجماعة شيرات علامة ذا الوقت، الجماعة قلت الناس ما شرو عند بعضياتها وبعض، اللمة تاع الدار كاع وحدها. كما قلت لكم تحلى اللمة، اللمة راها قليله في هذا الوقت. نتمنى تعجبكم الفيديو تاع اليوم، شكرا على المشاهدة.